السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعين الأوفياء، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. راه كاين اليوم بزاف جديد، نخلوكم تطلعوا شوية ونبداو نوريكم. L'essentiel خاوتي تبعونا، رانا live اليوم على الفيسبوك وعلى الانستغرام وعلى اليوتيوب. خاوتي دعموا القناة تاعنا تاع اليوتيوب، راهي الرابط تاعها premier commentaire خاوتي، parce que كاين جديد ثاني نحطوه في اليوتيوب. المهم خاوتي نبداو نوريكم السلعة دخلت اليوم باش ما يجيش الفيديو طويل. كاين هذا tapis دخل اليوم، هذا tapis ما يتشمخش، يعني ما يفوتش فيه الماء. ندير لكم essai على مباشر ولا نشوف فيه 2 متر 1 متر 60، هذا ما يتشمخش يعني. هذا anti-tache nouveau modèle دار 950، وكاين صغير تاعو دار شحال الصغير تاعو؟ الصغير تاعو دار 750. 750 متر و20 على متر و80، متر و20 متر و80. بسم الله. كاين هذا ثاني، كاين tapis دخل اليوم ثاني جديد، tapis turc 3 sur 2 محفر uni محفر. هذا دار شحال دار هذا؟ هذا دار 950 3 sur 2 950. زيد شو les motifs تاعو، كنت شو les motifs تاعو؟ السلام عليكم، سلامة الله ام ريتال، وعليكم السلام. يلا خاوتي بارطاجونا ال live الله يحفظكم، اللي لحقوا ال live يزيد يبارطاجيه. كاين هذا ال motif، ال motif ال deuxième تاعو. زيد شو ال motif هذاك؟ خاوتي بارطاجونا ال live الله يحفظكم. كاين هذا ثاني ال motif تاعو، زيد ال motif. كاين ensemble تاعو هذا. هذا ب les sandales فيه 2 متر 30 على 1 متر 60. حبيبي توحشتك، الله يحفظك طارق خويا، انا ثاني توحش خويا الله يحفظك. Bon courage، الله يحفظك يا سيسا. هذا ensemble، زيد شو ال motif تاعو deuxième. Ensemble شحال دار prix تاعو؟ 800,000 800,000. هذا ensemble فيه 2 متر على 233 مع les chandeliers تاعو. زيد شو ال motif troisième تاعو؟ هذا 800,000 فيه متر و60 على 233 مع les chandeliers. خاوتي بارطاجوا ال live الله يحفظكم، اللي يحكوا ال live يزيد بارطاجيه. كاين هذا، زيد ال motif تاعو هذاك. في الشباب الله يحفظك خويا كادر، الله يبارك خويا ما شاء الله، الله يسلمك اختي. Voilà هذا ال motif ال troisième تاعو، كل ال troisième تاعو. زيد خويا، زيد شوف، ورينا شوف جديد خليه. زيد شوف tapis enfant هذاك، زيد. كاين tapis enfant هذا تخليهم فيه 2 متر 30 على 1 متر 60، 240,000 3D 240,000 toujours top. الله يحفظك اختي. زيد ال motif تاعو هذاك. كاين هذا ال motif، activer شوي باش ما تجيش الفيديو طويلة. كاين ال motif هذا troisième ثاني. ما كاش بوتيك في Alger؟ Non اختي، بوتيك في عين دفله برك الوقت الحالي. زيد صحتك في الشباب، الله يحفظك اختي. كاين هذا ال motif ثاني، كاينه كانوا بزاف les motifs دخلوا فيهم. هذا 240,000 فيه 2 متر تاع متر 60. وين المحل والولاية بالضبط؟ المحل في عين دفله اختي، ال centre في تاع عين دفله، magasin خير الدين. زيد شوفي chandeliers trois pièces يدخلوا. خاوتي اللي يتبعنا في اليوتيوب كاين ال lien تاعو، حطينا ال lien تاعو premier commentaire، يدخل premier commentaire يدير abonner في la page تاع في القناة تاع اليوتيوب، ويتبعنا في القناة تاع اليوتيوب. رانا live في اليوتيوب وفي الانستغرام وفي الفيسبوك خوتي، مرحبا بكم كامل. كاين هذو les chandeliers fourrure 3 pièces يدخلوا اليوم 500 500. فيهم بزاف les couleurs. زيد هذو اللي فيهم بزاف les couleurs. معليش معليش، غير هكا وري les couleurs توا هم باينين trois pièces. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا زوجي أمي، مرحبا بك أختي. الله يحفظك خويا وسلم على محمد ويوسف. يبلغ ان شاء الله خويا عبد الله، يحفظك خويا. ما شاء الله سلعة تشرف. الله يحفظك خويا عبد الغني. هذا les couleurs تاعو كامل. خاوتي اللي لحقوا ال live يزيد ي partager ال live. زين هذا couleur، كاين بزاف les couleurs فيها. c'est bon c'est bon راني جيفري. كاين هذا ال couleur ثاني كاينه. زيد كاين هذا، كاين في ال marron، كاين اختي في ال marron، oui هذا في ال marron، ها في ال marron. روعة، الله يحفظك اختي. زيد زيد هذوك جيتي دخل جدد هذوك. كاين هذه تاع القلب، هذه دخلت فيوري تاع القلب اليوم جديدة ثاني، كاينه 200,000 كيما ال carré الاولى. كاين هذه couleur فيها، هذه 200,000. ربي الله يعاونك صديق. الله يحفظك خويا ابراهيم. هذا couleur ثاني 200,000. زين كاين هذا tapis ثاني دخل اليوم 3D 3 pièces في ال ovale. c'est bon معليش افتح. هذا ovale plus les cendriers تاعو 750، هذه 750. tapis ovale فيها 2 متر 60 و les cendriers تاعو 750. كاين هذا ال couleur ثاني. زين فيها ال ovale وفيها ال carré خوتي. هذا موديل تاع ال carré. انا راني حاطه غير هذاك اللي يفرش beau gosse. الله يحفظك اختي. زين ربي يعاونكم. الله يحفظك اختي. كاين tapis كوزينه هذا دخل، هذا 750,000. انتم كامل ثقافة محمد معروضين عندي للعرس في تسمسيد 19 مارس ان شاء الله. مرحبا بكم. الله يحفظك خويا عبدو، كلشي بركة ان شاء الله خويا. كاين هذا 3 pièces كوزينه 3D دخلوا 220,000، 220,000. فيهم بزاف les motifs، فيهم هذا motif، فيهم هذا ال motif. زين دورها دورها مش voilà. هذا 220,000، 220,000 كوزينه. c'est bon كاين بزاف les motifs خوتي فيهم، كاين 12 motif. زين عندك محل في خميس اختي، عندنا محل في عين فلا برك. خاوتي زيدو بارطاجونا ال live الله يحفظكم، راكم قريب 500 معنا على الفيسبوك، راكم قريب 100 على الانستغرام. كاين هذا motif. الله يبارك خويا، يقول لي اذا كاين promotion. اختي راهم promotion، نص العيب برومو اختي، ساومي شوفي في محلات اخرى تعرفي اختي. كاين هذا ثاني motif، كاين خوتي بزاف les motifs اللي قدرنا نوريهم نوروه لكم، اللي ما قدرناش نحطوهم في les photos ان شاء الله. زيد زيد activer شوية. كاين هذا motif ثاني. حسين خلي لي تاع la crème تاع الكوزينة ان شاء الله خويا محمد انيس، ماشي مشكل الله خويا مكاينين. زين كاين هذه خوتي couverture 5 pièces. افتح افتح non فرشها فرشها وريها les cendriers مخيطوها. هذه couverture 5 pièces، couverture وزوج مخايط، وزوج مخايط تاعها وجوج les cendriers تاعها، وريش les cendriers تاعها 450، 450. هذا motif، زيد شو motif ديزيد. كاين خاوتي بزاف les motifs تاعها. كاين هذا motif في ال couleur. راني partagيت لك كي تجي ساعدوني، ماشي مشكل اختي اسماء، مرحبا بك اختي. هذا motif، هذه couverture cinq pièces، couverture زوج مخايد جوج chandeliers 450. كاين couleur هذا. كاين motif هذا، هاي كاين جديد. فيها بزاف خوتي ال couverture هذه les motifs، فيها بالك واحد 20 motif صافي، ما نقدرش نوريهم لكم كامل، نوريكم اللي باينين. شيت عليكم راني معوله نولي تهلا فيها، مرحبا بك اختي. زين دي تورينا تاع 500 هذيك، دير تاع 500 ثاني. كاين ال couleur هذه. كاين هذه 450 ثاني. كاين هذه couleur. لحقت رودا enregistrer live باش نعاود نشوفو من بعد، ماشي مشكل اختي. كاين هذا couleur ثاني، كاين الموف. زيد شي couverture هذيك cinq pièces، non اللي داخل جديدة اليوم تاع 950. كاين هذه دخلت اليوم جديدة، هذه حطيناها ساعة في الفوطو دوكا نوروها في ال live. هذه كاينه هذه cinq pièces ثاني، كاين هذه couverture زوج مخايط تاعها جوج chandeliers. هذه 950 عف، فيها بزاف les couleurs، فيها ال grenat، فيها ال gris، فيها البيج، فيها ال marron، فيها ال rose. اذا جبت جديد تاع les couvre-couettes ورينا ربي حبيبتي. كاين اختي بزاف الجديد بصح ما قدرناش نصوروه كامل. même كاين سلعه دخلت دوكا جديدة ان شاء الله، بالك غدوه ان شاء الله لازم نحطوها في les photos. هذه تاع 950 فيها les couleurs. ثاني cinq pièces. هذا وين صوندي تاعها يجو perlé يعني بالعقاش، محفره بالعقاش، محفره ثاني. c'est ما تقدرش توريها بزاف بزاف les couleurs، بزاف بزاف les couleurs. L'essentiel خاوتي فيها 6 les couleurs، 6 les couleurs. زين كاين صلايه هذه دخل جديدة، صلايه هذه تاع عروسه، هم دخلوا les couleurs تاعها كامل. كاين جا سقسونا عليها ما صوبش les couleurs تاعها، هم دخلوا كامل تاع 150 mille، 150 الف. زين كاين rideau هذا دخل جديد. زيد هاي دخلت عندي فاليز خاوتي، هذه ثاني كاينه فاليز 3 pièces كبيرة و moyenne وصغيره incassable. هذه دخلت اليوم، هذه مليون 3 pièces مليون promotion سومه بريقله. حرام نشوفوا série، هذه كبيرة وال moyenne وصغيره تاعها série complet مليون. زين كاين هذاك ال motif، كاين هذا، وكاين هذا ال motif. هذه مليون. كاين هذا ال motif série trois pièces مليون. زين هذه مليون. كاين بزاف les couleurs، وكاين بزاف les couleurs، بزاف les motifs. زين هذه كبيرة وهذيك ال moyenne، هذه صغيرة، هذه صغيرة تاعها، وهذه ال moyenne، وهذيك كبيرة، هذه مليون. زين ايش couverture هذه؟ افتح شوف هذه couverture. وهذه تاع باري، هذه couverture محفرة cinq pièces. السجادة اختي 150، 150 mille. هذه les chandeliers تاعها فيها les couleurs بزاف خوتي. هذه هي كاين couleur، هذه 500، 500. الاولى وريناها 450، والثانية تاع les barres 950، وهذه 500. تبعت تلمسان اختي، عندنا اللي في تلمسان. C'est bon، زيد نشوف غير هذاك ال rideau اللي دخل جديد و c'est bon. وخاوتي اللي مقدرش نوروها لكم اليوم في ال live، رانا نبارطاجوها في les photos. L'essentiel خاوتي، رانا عندنا قناة في اليوتيوب ثاني، كاين اللي حاب يتبعنا اليوتيوب، دي خير الدين Home Textile، دي abonner chaîne، تبعنا في اليوتيوب ثاني. كاين هذا ال rideau مثلا نوريه لكم معلق، يعني نوريه لكم جديد هكا، des deux panneaux تاعو، هذا deux panneaux وال voile تاعو، وريشوف ال voile تاعو. هذا تاع 450، وكاين بزاف اللي جاو حوسوا عليه ولقاوه خلاص، راه عاود دخل اليوم. هذا ال voile تاعو، هذا 450 الف. وكاين بزاف ال couleurs، وري غير ال couleur تاعو. كاين هذا couleur تاعو deuxième، وكاين هذا troisième، وكاين هذا quatrième، كاين هذا ال cinquième. هذه هي. وكاين خوتي هذه مخدة اليوم جديدة orthopédique، هذه 50,000، 50 mille، 50,000، مش كيما الأولى. كاين الأولى تاع 70,000 وهذه 50,000. L'essentiel خوتي، هذه هي اللي دخلت، السلعة دخلت اليوم جديدة. ابقاو تبعوا فينا، وكاين مزاج جديد بزاف جديد ان شاء الله نعاودو نطلعوه. و l'essentiel خوتي، المسابقة هذه رانا دايرينها كما قلنا لكم، اللي يجي فوق مليون يدخل automatiquement في المسابقه، يعني كاين بزاف مشاركين فيها. السحب ان شاء الله le 19 مارس، صافي هذه الاولى، ونولو كل شهر كاين مسابقة ان شاء الله بربي. الاول يربح bon d'achat تاع مليون، الثاني يربح bon d'achat تاع 700، والثالث يربح bon d'achat تاع 400. السلام عليكم وبارك الله فيكم كامل ويعطيكم الصحة، والسلام عليكم ورحمة الله.